ماكو احلى من ذكر اسم الله، ماكو احلى من ذكر اسم الله. من اخوتكم، من الشركة، من اللي قائمين على هذا العمل، ابتداء من المؤلف والمخرج والممثلين والكادر كله. سالمين كلهم ان شاء الله. تقبلوا ربنا يحفظكم ان شاء الله. اسم الجلاله. الله يبارك فيك. اعظم هديه. اعظم هديه. وهذا اقل شيء، هذا اقل شيء ينقال باسم الشهيد حمزة. هذا اقل شيء، هذا اقل شيء ذخر من عندنا. هذا البطل موجود بيناتنا عايش، ما راح يموت. الحمد لله والشكر، الله خلانا هاي الامانة الحلوة اللي نطلعها للعالم ونقول الحقيقة شنو. لو ما ذول الشهداء احنا مو بامان. ذول الشهداء اللي خلونا عايشين هاي العيشة، الحمد لله والشكر، وابنائنا محافظين عليهم، وشرفنا العزيز محافظين عليه خيتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة بروح الشهيد حمزة. الله يرحمه. اسمح لي انا بديت بس اريد ابوس ايدك على هالتربيه الحلوة. لا اله الا الله. لا اله الا الله. شكرا على هالتربيه الحلوة. الله يبارك فيك. يلا يا عيني، اللهم صل على النبي يا عيني، اللهم صل على محمد وآل محمد. يلا هسه هو يما هلا عليش يبكي؟ انتو يما هلك بعد، يما هلكم. يلا خيبتي، يلا خيبتي، صلوا على النبي يلا. اللهم صل على محمد. هسه ما علينا، مو اول العيد، ثاني العيد، الثالث ان شاء الله الغد. الله يحفظكم مساعدين. يشرفونا بكل وقت. احنا ما نريد نزاحمكم. لا. رايحين المكتب كبير من مدينة الخبر. السلام. رايحين.